السلام عليكم ومرحبا بكم. كنتمنى تكون احوالكم طيبه يا رب، تكونوا بصحه جيده. اليوم ان شاء الله غادي نحضر معكم ولا غادي نتقاسم معكم فكره لشهر رمضان. ان شاء الله يدخلوا علينا وعليكم الصحه والسلامه. غادي نحضر معكم مركز ديال الفراوله، مكونات بسيطه وكلها متواجده الان في الاسواق. كنتمنى تشاهدوا لا فيديو حتى الاخير وتستافدوا منه. خليكم مع المقادير وطريقة التحضير. اول حاجة غادي نحتاجوا واحد نص كيلو او لا نصف كيلو ديال الحامض. غادي نحتاجوا كذلك ربع كيلو او لا رابعة ديال السكر سنيدة. هنايا السكر كيبقى على حساب الذوق ديالكم. الناس اللي كتبغي الحلاوه يقدروا يديروا نص كيلو، وراه ما كيجيش باين لانكم عارفين الحامض كيكون يعني حامض. شحال ما ضفنا عليه ديال السكر راه ما كيبانش. غادي نحتاج كذلك واحد نص كيلو ديال لي فريز اولا الفراوله. غنحتاجو كذلك واحد الكيس حتى لجوج اكياس ديال السكر فاني. تقدروا تستغناو عليه الا ما بغيتوش ديروه. غادي نبداو اول حاجه كناخذوا هذاك الحامض اولا الليمون، وكنحكوا ليه هذيك القشره ديالو، القشره اللي كتكون صفرا فقط، ما ندخلوش في هذيك البيوضه باش ما كتعطيناش المروره في العصير ديالنا. حاجه اخرى كنستعملوا الحكاكه اللي كتكون رقيقه كيف ما كتشوفوا في لا فيديو، وكنحكوا هذيك الحامض اللي عندنا كامل، يعني ما كنخليو حتى شي حبه، كنحكوه كامل. دابا الحامض راه هو متواجد في الاسواق والثمن ديالو جد مناسب. نحضروا هذه الوصفه ونديروها في المجمد. في شهر رمضان ان شاء الله نبقاو نجبدوا ونستعملوا منها. هنا من بعد ما حكيت الحامض انا غادي نحك الكميه كامله بطبيعه الحال باش ما نطولش عليكم لا فيديو. كناخذوا هذاك الحامض بعد ما كنحكوه، وكناخذوا العصير ديالو. هنا اذا كان الحامض اللي عندكم يعني ما فيش الماء بزاف، غادي تحتاجوا تضيفوا كميه اكثر. كيف ما كتشوفوا حتى انا راه ما لقيتش فيه الماء. وهنايا استعملت الحامض البلدي كيكون مذاق ديالو زوين، وحتى الرائحه انا يعني وانا خدامه فيه واحد الرائحه زوينه بزاف طالعه منه. انا من بعد ما عصرت الحامض اللي عندي كامل، كناخذوا هذاك لي فريز اولا الفراوله، وكنحاولوا اننا نقطعوهم هكا مكعبات اللي يكونوا صغيره بزاف. يعني كل ما قطعناهم صغار كل ما كيكون افضل. حتى لي فريز ماشي ضروري تشريو هذوك اللي كيكونوا غاليين، شريو غير اللي بحال اللي كنصاوبوا بهم المربى واستعملوه في هذه الوصفه. ومن الاحسن يكون يعني لي فريز ديالكم طيب مزيان باش كتجيكم هاد الفكره زوينه. وحتى كل ما كان طيب كل ما كيكون فيه المذاق ديالو كيكون زوين. غادي نستمر نقطع الكميه اللي عندي كامله نضيفها على هذا العصير. هنايا من بعد ما قطعت لي فريز اللي عندي كاملين، انا هنا تقطع ليا واحد المقطع انني ضفت السكر والسكر فاني، ضفتهم على هذا الخليط. الفيديو تمسح ما عرفتش المهم فين مشى. كنضيفوا على هذا الخليط وكنحركوه مزيان حتى كنحسوا بان السكر بدا كيذوب لينا. من بعد كنغطيو هذا الخليط وكنوضعوه في الثلاجه، وساعه ساعه كنجبدوه وكنحركوه. راه من بعد غادي تلاحظوا ان داك يعني هذا الخليط كامل كيزيد كيطلق الماء ديالو، وكنحصلوا على واحد يعني المركز اللي كيكون فيه كميه كثيره. وانتم كذلك تقدروا تضاعفوا المقادير. كنخليوه تقريبا واحد 3 سوايع كل مره كنجبدوه ونحركوه. هنايا من بعد ما خليته واحد المده في الثلاجه، كنحصلوا على المركز كيكون على هذا الشكل. صراحه كيجي زوين بزاف. نضيفوا على اي عصير بغيتو ديال البرتقال كتضيفوا غير كميه قليله منه، وهو راه كيكون يعني فيه المذاق مركز. ان شاء الله الفكره تكون عجباتكم، وشكرا لكم، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.